نحي لي هذه affaire ولا خليني. شفت بيبيش، شفت كل ما تجي les idées تاعي ما تقدرش تجيب affaire كيما هادي. انا ما نقدرش. شوف هاد الدراهم بالك واحد يشوفهم، surtout l'assistante تاعك هذيك ما تخبي عليها والو. Déjà c'est pas normal تعرف كلش علينا، c'est pas normal. بيبيشا هذيك c'est la directrice commerciale تاع l'hôtel، يعني هذيك تعرف كلش، même ما نقولولهاش تعرف. خلينا ما والله bon ايه هذيك concentrer مع الدراهم، انا ولو عندي دوكا ماشي ما عنديش خليني. خلاص بيبيش جيب الدراهم هادو نخبيهم في الدار باش واحد ما يشوفهم. كيفاش ça va pas ولا جا انا الراجل انا اللي نقاردي دراهم هادي باش نقولها لك، و deuxièmement واحد ما يشوفهم. تشوفهم la coiffeuse، ال bijoutier، هذاك اللي تشي عنده les sandwichs نهار كامل، خليهم عندي بكل امان وضمان. Ah oui هكذا هكذا صح. Bon ثاني دراهم. لا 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 خلاص جيب الدراهم. والله خلاص ندمت ماشي نيتي. جيب حيدك جيب دراهم. دراهمي هادو déjà لو كان ماشي انايا، لو كان ماشي انايا ما تجيبش. كنت تعطيني هيا خليني قيت ما soigner on sait jamais تعطيني. جيب لهنا. علاش بيبيش خليني هادي خلاص، هادو غير نساي نساي انا ما كاش خلاص. جيب لهنا. ولو صح صح. علاش ديري هكذا؟ علاش راجلك انا عباك براجلك. كي تتعلم تهضر تما كنخليهم لك. نتعلم نهضر. هاني ندمان هاني ندمان هاني ندمان وجهك يا حبه دوك تعقبشتي. دير واحد نهضر معاك.